ليك الدخنة كيف بعدها ليك الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. هذا شيء استغفر الله. أشهد هوقف اللايف. يمكن والله اعلم انا مصور لحظة الانفجار، اذا كانت معي نزلها على فيسبوك او السوشيال ميديا اذا بقينا، والله سلمنا ان شاء الله. ادعوا لنا بال لا هيدا كثير هيدا. لا اللي طلع كان خفيف الاول. فرقعات ناريه. واو الله اكبر. الله أكبر.